في قناتي المتواضعة حداوي شو. اخوان ديالي، القصة ديالي اللي غنحكي اليوم واحد القصة غريبة، غادي تستغربوا لهاد القصة هادي وهادشي اللي وقع فيها. المهم بغيتكم تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تبننوا القضية وتعرفوا القصة، ان القصة شوية مشبكه. هذه واحد الدار، يعني دار بحال شكلت عمارة، وهي عمارة صغيرة فيها السكان، كل واحد شبر appartement ديالو، وكاين واحد البيت في السطح تا هو مول الدار تا هو تيكريه بعض الاحيان. ما عليناش. السكان ديال هاد العمارة هادي واحد النهار، واحد الايام، بداو تيشموا واحد الريحة ماشي عادية، ماشي طبيعيه، شي ريحه شوية كريهه. كل واحد تيشك، تيقول كون راه من.